القوات المسلحة عندها حب خاص لي أنا، والشعب السوداني عنده حب لي. أقسم بالله العظيم يا مواطنين السودانيين، والله بحبكم، والله بحبكم في الله وبحبكم يا أخواني والله. ونسأل الله كلنا الشهداء والهناية هو السابقون وأننا اللاحقون إن شاء الله. هو السابقون وأننا اللاحقون. خلاص، هنمشي، هنعيش كم سنة في الدنيا دي؟ العمر، شوف عمر كم، هنعيش كم سنة؟ خلاص، هسه أننا قاعدين نقاتل عشان دارين نمشي بعد. خلاص خلاص، فران نفسنا بعد، خلاص، للقتال ماشيين. ده يجي ورانا تاني يجي يقاتلوا. خلاص، انا لحد هنا وصلت انا، فالحمد لله، نشكر الله ربنا سبحانه وتعالى، وصلت لحد عمر زي ده قاعد اقاتل. الحمد لله، الحمد لله.